السلام عليكم ومرحبا بكم في قناتكم كوتورياني. اذا راني وليت لكم كيما وعدتكم يا بالونطون، قلت لكم باللي راح نشوفوا مع بعض مراحل انجاز الطربوش هنايا بطريقه سهله ونتيجه انيقه. دونك هنا عندنا هاد القطيفه، عندنا هاد الشويشه، وعندنا هاد الكرتون اللي دابيتود نديرو به لي سينتور تاع القفاطن. الوغ هنا لازم باش نفصلو راح نحتاج الى محيط الراس، يعني لا ميزور تاع لو تور دو تيل، وراح نحتاج كانيت ان سيركل اون كارطون بيان سور باش نغلق الطربوش ديالي من الجهه الفوقانيه. هادشي راح نشوفوه فيما بعد. دونك هنا انا راني فصلت الكارطون ديالي بيان سور لا ميزور سي تور دو تيت. هنا راح يتلاقاو برك، ما حاش يعني نحطو هذا فوق هذا، هنا جوست راح يتلاقاو. دونك نحطو فوق هذاك الطرز ديالي باش نشوف الى المقاسات راهم سوا لازم يكونوا ايدونتيك. راح نحتاج لهذاك المقاس اون دو فوا الجهه التحتانيه، وراح نحتاج 2 سنتيمتر فالور دو كوتور من الجهه التحتانيه ومن الجهه الفوقانيه. هنا كيما راكم تشوفوا راني نفصل فيه، قلت لكم راح نحتاج فالور دو كوتور 2 سنتيمتر، ماشي يعني قل. فيما بعد راح تفهموا علاش 2. ممكن جدا انكم تخدموا هذا الطربوش افيك ان تيشو كي ني با برودي، يعني تيشو سان. الوغ هنا راح نحط الكرتون ديالي من الفوق وراح نعلم افيك ان ستيلو وين رانا حنخيط. ابري راني جيت للماشينه باش نخيط لي دو بوردور تاوعي، يعني نغلق هاد القطيفه هذه من لي دو كوتي. هنا جو في رونفورسي، يعني راح نخيط دو فوا باسكو سي ان تيشو واقف شويه اي جو دوا ديغاجي ليكسي دو تيشو، يعني هذاك القماش الزايد، يعني ليكسي دو تيشو جو في لونفي، نحيه باش هكذا ما يجينيش من الداخل معبي بزاف. بيان سور جو دوا اوسي ديغاجي لي زونغل باش نتحصل على دي بو كوان، يعني زوايا شابين. maintenant je dois bien sûr retourner، يعني لازم نقلب الخدمه ديالي، لازم تحصل على دي زونغل بارفي، سي تري تري امبورطون. دونك هنا سي بون راني كملت هاد المرحله. المرحله المواليه لازم ندوز الكارطون ديالي على لانتيريور دو سيت بيس، يعني هاد القطعه هذه اللي خيطناها قبل قليل رايحه ندخلوا لها الكرتون باش نوقفوها pour avoir une pièce solide. Donc qu'est-ce qu'on va faire دركا؟ on va coudre. رايحه نخيط هنا جوست مع لا بوردور ديال الشعره. نتوما بيان سور vous pouvez تستغناو على هاد المرحله وتلصقوها جوست بالبيستولي، يعني بالشمع ولا بالبرا والخيط. انا بيرسونيلمون جو بريفير ما نستعملش البيستولي بزاف. دونك هنا راني كملت خيط، راح نحتاج كانيت بالبرا والخيط باش نغلق هاد لي دو بوردور. كاينه طريقه واحده اخرى راح نوعدكم اني نديرها لكم المره القادمه. دونك هنا نكمل نخيط هاد لا بوردور تاعي بيان سور، لازم نتحصل في الاخير على هاد النتيجه. فوالا هاد لا كاسور هادي نو فوز انكيتي با، يعني في الاخر راح تروح. دونك هنا رايحه نتعمد انه نوصل الخيط ديالي من الجهه الثانيه، يعني من جهه الخياطه، هاد الكوتي هذا لازم دوك تفهموا وعلاش. دونك هنا خلاص سي بون غلقت لي دو بوردور ديالي. دوك راح ندير، دوك راح ندوز الخيط هذاك في هاد الخياطه هذه كامل. لازم تفهموا اهميه هاد المرحله. هنا راني وصلت لو ديبي ديالي، دوك جو دوا تيغي كيما راكم تشوفوا. لازم نجبد الخيط ديالي اللي خيطته في هذيك الخياطه، لازم نجبدو باش نتحصل على هاد النتيجه. المرحله هذه مهمه جدا et vous allez comprendre pourquoi. Premièrement هذيك لا كاسور elle va disparaître. voilà même كي نزيدو نديرو après le cercle هذاك ثاني تروح يعني entièrement. donc هنا je vais faire des nœuds solides. من بعد je vais couper le fil ديالي. après vous allez constater que la forme تاع هاد الطربوش ديجا راهي بانت، كتشوفوا باللي الشكل تاعو راه بدا يبان. هنا دوك واش لازمني؟ بيان سور لازمني قرصين ولا دو سيركل اون كارطون. لكم الاختيار انكم تستعملوا اي نوع من الورق، ليسونسيال لازم يكون سوليد، كولي بليزيور كوش، ليسونسيال لازم يكون فريمون سوليد. راح نحتاج ايضا القطيفه اللي بها راح نفصل هاد لو سيركل ولا باترون دائري. هنا كما راكم تلاحظوا خليت ابوبري فالور دو كوتور 3 سنتيمتر. نفس الشيء راح نحتاج بيان سور الى قرصين، دونك واحد بالقطيفه والثاني من ساتان. هذا سي مون شوا، نتوما تقدروا ديروا 2
بالقطيفة. يعني لي دو كوش هادو راح نديروهم دوكا تو سويت، راح تقدروا ديروهم نتوما بالقطيفة. راح نحتاج غانيت ليلاستيك اي فوز الي كومبروندر بوركوا. دونك هنا لاحظوا معايا، هنا راح ندوز للماشينة باش هاد لي سيركل هادوما ندير لهم لاستيك، يعني نخيط لهم لاستيك pour après obtenir des petites housses، يعني دي هوس صغار لي راح نغلف بهم هذوك لي سيركل او الاقراص. سي بون، انا كملت خيط لي دو تيشو تاوعي. دونك هنا عندي لي دو كارطون ديالي اللي عندهم شكل دائري بيان سور، عندي قطعه تاع القطيفه راني درت لها لاستيك، وعندي كانيت القطعه تاع الساتان كيف درت لها لاستيك. دونك هنا باين بلي راح نغلف هاد لي دو سيركل افيك لو تيشو اللي درنا له لاستيك pour obtenir هاد لو ريزولتا. هنا راح نلاقيهم مع بعض بيان سور، هذا راح يخبي فينيسيون تاع هذا، يعني شاك سيركل يفا فينير لو دوزيام سيركل. وكي نحطهم فوق الطربوش لاكوش الفوقانيه راح تجيني على هذا الشكل، والكوتي الدخلاني بيان سور راح يتخبى لي بلا دوزيام بياس، يعني القطعه الثانيه. دونك هنايا تقدروا نتوما تلاقيوهم بالبرا والخيط ولا تستعملوا لو بيستولي، هذا راجع لكم وعلى حساب يعني لي مويان اللي عندكم. الوغ قبل ما ندوز للبيستولي ونغلق هاد القطعتين لازم بيان سور جو دوا فيكسي شويشه ديالي. هنايا جو دوا يوتيليزي اون ايبانغل باش نعلم وين راني رايحه نخيطها. دونك نحط ليبانغ ديالي، جونليف لاوس هادي ونخيط تو سامبلومون بالبرا والخيط هاديك الشويشه باش ما طيحش. دونك هنايا vous allez constater بلي j'ai utilisé le moins possible la colle هذه، واستعملت افيك طريقه سهله جدا مفهومه ان شاء الله. مراحل انجاز هذا الطربوش ما تعبش فريمون، ما تعبوش. دونك هنايا رايحه نتعمد انه نحط هذيك شويشه جوست مع هذه لا بوردور، يعني وين لقيت بالخياطه هذوك لي دو بوردور. هنا بهاد شويشه رايحه تتخبى لي هذيك لا بيتيت فينيسيون. دونك هنا نجوزو للبيستولي باش نغلقو لا ديرنيير ايتاب. دونك هنا واش ندير، نحي القطعه الفوقانيه، اما القطعه الدخلانيه رايحه جوست نحبطها ان بتي بو، يعني جوست بلي دوا تاو هنا نحبطوها شويه، ونديرو بيان سور الشمع ديالنا بين لي دو كوش هذوك باش ما يبانش. هنا جو في رولوفي، يعني نعاود نطلع هذاك البيستولي، هنا نعاود نطلع هذيك القطعه التحتانيه للفوق، ونزيد ندير البيستولي ولا الشمع من الجهه الفوقانيه ونلصق، ولا جو في كولي لا ديرنيير بيس، يعني القطعه اللي راح تغلق لنا كامل هاد الطربوش ديفينيتيفمون. وهنا راكم تشوفوا بلي لحقنا الى نهايه هاد الطربوش. الطريقه تاعو سهله جدا ومفهومه، ولا فينيسيون الي توب، ما عندنا اوكين كول اللي راهي تبان. ان شاء الله تكون المرحله هذه جاتكم سهله، ونوعدكم يعني نعطيكم مرحله اخرى encore plus facile que هذه. دونك هنا لازم نطبع شويه باش لاكول هذيك تشد مليح. بهذا الشكل انا نكون كملت مراحل انجاز هذا الطربوش، وكما راكم تشوفوا سهله جدا هذه الطريقه. مع اللي غير نقول لكم ان شاء الله تكونوا استفدتوا من كامل هذه المعلومات، ونوعدكم بفيديوهات اخرى مفيده ان شاء الله. تهلاو في رواحتكم. مع اللي نقول لكم سلام.